حب انتهى وراح خليني مرتاح لا تهيج جروح ناسيها قوة المن بعد روجي كاملة ملكي ده بنتي يا ملكي تبع انا الطريق كامله وفكك تغوت عليا درت لك شي حاجه قولها لي انت ما صدقتيش انت طعتي بنت الزنقه دايره مني جوج كيفاش دايره منك جوج دايره مني جوج انت طعتي بنت الزنقه هذا ذكريني عليها انا دابا راه خلعتيني دابا انا كنكشكش انا اللي على فاش مزهره بصح هي بصح شتا مع دري شتا ما جوج دراري غاديه معاه صافي عتي راه فاريت معاني وايلي وعلى فاريت معاه بصح ما كنتش تفرحت وفرحت ليك ما تليق ليك شاديك البنت هاني جاني جاي سير عتي بصح لايك ذس مين قال لك والو داك يبغي يتفلى عليك وهكا والله العظيم شتوني مع راه يونس راه موش خطبات لك يبغي وحده وانت راه يبغي يتفلى عليك وانت ماشي ديال التفليه و راه باين لك شي واحد بحال نستيلي فهمتي وما تيش في بالك تا غدا نكملو الهضره الله يستر حتى نتلاقاو ان شاء الله يا شنو حاجه شكون هي يونس يلا لقيت تعاود لها عليك قلت لها الدري كيبغيك وكتصطا عليك ومستعد تموت على قبلك بغيت انا الدري ما كنبغيه ما والو لا لا دابا ماشي مشكل بغيتي نسولك على شي شحال باش عرفتيني انا يا خو وعشاك شي 6 سنين شحال باش عرفتيها هي هي ان شاء الله سير 20 طلع مراجع السن مال هذا روحوا مشى قالوا نجيك وما اجا هي ابد ما فكروا عفوني اصلا لا ما تهموني اللي جرحتوني عمدا خسرتوني اصلا اهلا يلي عرفتوني بالحب ديما نرفع الناس نجاوبو نشوفو شبا الو نعم اشنو بغيتي لا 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 والو اللي بغيت نقول لك انا كنبغيك وكنحماق عليك صافي هادشي اللي بغيت نقول لك انا هاد الهضره فات عليها الحال كان عليك تقول لي هاد الهضره اش بان لك دابا نذكرك بهاديك الهضره اللي قلتي ليا قلتي انا بنت السنقه صافي سالينا الو بركه بركه الو صافي انا يعني بقيت خلصت الناس وياي شفتني مرتاح جايبني بلوى حبنا انتهى وراح